معلش يا هاجر معلش، احنا كنا مروحين بقى، رجعنا لك تاني. في حد كلمني وقال لي ان هو بيتحداكي انك انت تقلدي هشام الجح في قصيده ليه. ماشي. تقدري على ده؟ اكيد. بجد والله؟ أكيد. طب يلا سمعينا. ماشي. كل الدكاترة قالوا خير، ما عندهاش ولا أي حاجة، ولا حتى محتاجة الدواء. ما احنا عارفين شهر مارس والهوا شوية برد ما يستاهلوش، والسن برضه ما تنساهوش. أول مرة أشوف حبيبتي بتتوجع وبتتلوي، وأنا عارف أمي ما تشتكيش غير من الجوي. عجزتي يما وشاخ جريدك، ده انت لسه ماسحة الشقة بيدك. عجزتي فجأة، ده احنا كل جمعة نبوس ايديك عشان نوضب شقتك وتقولي لأ. عجزتي فجأة، ومالك بيضيتي ليه؟ ليك حاطة بودرة، مش كنتي زي يما سمرة؟ الدكاترة مش بيقولوا حاجة بينا، وانا قلبي متوغوش وحاسس ان امي فيها ما لو ما فيهاش شيء نقلق عليه. حجزوها ليه؟ رسمت الضحكة بزيادة، رسمت الضحكة على وشي وبزيادة، دخلت عليها عرفاني أنا الكذاب كالعادة. ومين يكفشني غير أمي؟ ومين يكفشني غير أمي اللي خبزاني وعجناني وخالعة بيدها أسناني، فعرفت بس من صوت إنها شهادة، وشهدت يجي 100 مرة. ساعتها كل إحساس اللي كان مكبوت طلع برا، وهاجت ذكريات تعبت عينيا دموع، وأحساس الطريق اللي ملوه رجوع. حاولت أخدعها وأستهبل، بقالك عمري بتمثل وهي معيشاك في الدور، وصدقت إنها بتتخم. يا راجل خلي عندك دم، دي حافظة عنيك وتقطيعك وتهتهتك وألاعيبك. مش هين عليك الويل، عايزها منين تجيب لك حيل عشان ما يبانش في عينيها العذاب والهم. يا راجل خلي عندك دم. كانت بصالي في عينيها السنين بتفوت، وجوايا الكلام من كتره عدى سكوت. كان نفسي أقول ندمان، أقول خجلان، أقولك إني يمايا بحبك حب مش معروف. معرفتش، لكن القلب كان بيقول من أيام ما كنت بعد على يدك وعلى عدك، وفرحة خد يمايا وهو نايم على خدك. جاي دلوقتي تتنغوج، جاي دلوقتي تتنغوج، ما بنحسش بقيمة الموت وتتلهوج، ما بنحسش بقيمة الثانية غير بعدين، وتسرقنا الحياة ما نفكش غير والموت مبكي العين. يا شاقة القلب ومسافرة، يا شاقة القلب ومسافرة، خدتني الغربة من حضنك سنين كافرة. نسيت نفسي، أنا آسف. قالوا لي الغربة بتعلم دروس وحياة، وإن الغربة يا مايا دي طوق ونجاة أتاريها حزام ناسف. أنا آسف. معدنا يما في الآخرة، وهي الدنيا إيه يما؟ حاجة منهتة ومعافرة؟ خلاص خلينا في الآخرة، وحدا تكوني محلوة وعليك العين، ووريك العيال يما بيجون بنتين، وجبت الواد يا ستي عشان ما تتضايقيش. هوصيهم خلاص يما ما تخنقونيش. أفراد عيلة هشام المدهشة، دي تعليمات جدتكم المفتشة، ممنوع تناموا في أي يوم قبل ما تصلوا العشاء. الله اكبر عليك، عاش بجد. كنت قاعده اصلا بتعملي ايه؟ كنت قاعدة براجع شوية. تراجعي؟ براجع شعر، بكتب شعر. الله اكبر عليكي. طب المره الجايه بقى عايزين نبقى نسمع حاجه من كتاباتك، ماشي؟ أكيد إن شاء الله. معلش بقى